بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير، مساء السعادة، صباح الورد، صباح العسل. أسعد ربي أوقاتكم في أي وقت بتشوفوا في الفيديو. أهلا بكم فيديو جديد في قناة كوك نور. النهاردة بقى هنعمل مع بعض طرب. ده الفرش اللي بيبقى فوق الذبيحة من فوق، أو المناديل زي ما بتسموها. والمقادير بقى بتاعتنا: معلقة كزبرة، معلقة من 7 بهارات، معلقة فلفل اسود بحبهان، ومعلقة جوز الطيب بحبهان، ومعلقة ملح. ودي لحمة، ده أقل من نص كيلو. ودي بصلاية مبشورة مطحونة خالص. وهنا معانا صينية وفيها معلقة ليا أو سمين كده، او اي بقى ماده دهنيه عندك. انا حبيت احط فيه، ممكن تحطي من غير اي حاجه وتكتفي بالدهون اللي في الفرش، او اللي هي في الفرش بتاع الطرب. يعني تكتفي بدهون وهو بس. انا اللحمه اللي كانت معايا كانت حمرا بزياده، ما كانش فيها سمين بس. فحبيت احط معلقه من معلقه ليا كده عشان تديها طعم وريحه. تمام تمام. وما تنسيش لو عجبك الفيديو تحطي لايك وتشتركي في القناة وتفعلي الجرس. دمتم سالمين، آمين يا رب العالمين. وما تنسوناش بدعوة طيبة منكم. هنا بقى جبنا اللحمة بتاعتنا وزي ما انتم شايفين حمرا. عايزه اقول لكم كانت متلجة جدا، انا كنت متخيلاها فكت، انما وانا بدعكها كانت فظيعة. شوفوا بقى، عشان كده تلاقيها حتت شوية. هنا بقى خدت على قد مقدار بعينيا كده، على قد ما انا هحتاج لل... للطرب. بحاول بقى كده افكها قبل التوابل وقبل البصل. مش سهلة جدا. وبرضو بصل الطرب مبيبقاش كتير، هي دوبك معلقتين بس. والتصوير طلع بجنبه برضو، مش فاهمة ليه. خير، يلا. قلبت بقى هنا البهارات بتاعتها كلها مع بعضها ونزلت بيها، وهقلبها بقى كده كلها زي ما انتوا شايفين اهو. متلجة بقى وقفت صوابعي والله. انت لو هتعمليها يبقى فك اللحمة خالص خالص، لان في الشتا دي ما احناش حامله اي حاجه بارده اهو. هحاول بقى ادمج كله مع بعضه، البصله مع البهارات مع اللحمه. ولو حتت لحمه متلجه كده بحاول افكها بايدي، او هي لو لسه متماسكه احاول برضه افكها بايدي. بس يا فارس ما تخبطش يا ابني، بس يا بابا اهو. زي ما انتوا شايفين كده هي تغمق بقى دلوقتي من البهارات ومن التوابل بتاعتها اهو. جوز الطيب خلاها رهيبة. وهنعمل كمان بعد ما هعمل ال الطرب، هيفيد معايا كمان لحمة، وهنعمل بيها حواوشي. هوريكم دلوقتي هنعمله ازاي. حواوشي سريع وبسيط. انا عايزه اقول لكم ان الحوار ده كان حوالي الساعة 1 بالليل تقريبا، او 12 بالليل. او بحاول بقى ادمجها ببعضها، بس كانت ايديا وقفت بقى، كانت باردة جدا. هناخد بقى واحدة اهو. انا كنت مقطعه ومفرزاه على هذا الحال يعني. كنت مقطعاه وكنت حاطاه. شوف بعمل ايدي ازاي من ساعة. وهنقول بسم الله وهنبدأ. كنت مقطعاه وحطاه في طبق فل وسايبه كده. وده فرش ضاني بتاع ده، اسفة، عجالي مش ضاني اهو. وهنلفها بالمنظر ده كده في منتهى البساطة. شوف بقى، احنا بنجيب الطبق من بره بكام. هنا اوفر وابسط وانضف. وهطلع برضو واحدة تانية اهو. بتقطعيه بقى على حسب الحجم اللي انت عايزة تعمليه، بس هو الحجم ده مناسب لان هي الدهون اللي فيها بتنزل شوية، فممكن الحجم بتاع صباع الطرب او الكفتة ينزل منك يقل. فهو الحجم اللي انا عاملة بيه ده مناسب جدا اهو. وهنعمل كمان واحدة تانية اهو. شوفوا بقى مقطعة ازاي.
وتشيليه وتحطيه في التلاجة في اي وقت تحتاجيه، يبقى حلو جدا. وممكن كمان في ناس بتعمله على المحشي، يعني لو انت عامله محشي كرنب او ورق عنب، بتروحي حاطه حتتين كده، ورقتين او منديلين من الفرش ده على المحشي من فوق وهو داخل على السوا، بيخليه بقى جبار، جبار بجد. يلا يلا حطي لايك، حطي لايك واعملي شير للفيديو. اهو برضه هكمل دي معاكم اهي. باخد حافظه بمقدار ايدي على قد الحته اللي هاخدها، وبروح واخداها ولفاها كده مصبعاها في ايدي على طول، وبروح لفاها بالطرف. بس بسيط جدا. شوفوا ما خدش اي حاجه، وانا ما قطعتش اي حاجه من الفيديو اهو. برضو خدت حته لحمه صغيره على قد المنديل بتاعي اهو. هكمل بقى بقيه الصينيه، وهنرجع اقول لكم هنعمل حواوشي ازاي مع بعض. هنا بقى بقيت حته اللحمه، فاض مني حته من حته الطرب، وحته كانت موجوده في طبق. حطيت رشه فلفل اسود بسيطه بحبهان عشان حته اللحمه اللي هي مش متبهره الجديده اللي انا حطيتها. وهنا دي معلقه بابريكا صغيره زي ما انتوا شايفين كده. برضو على طول هنستغل. كان عندي 3 ترغفه بس العيش ما كانش طازه، ودي مشكله بقى. وهنا رشه قرفه. اهم حاجه يا جماعه في الحواوشي البهارات بتاعته، اهم حاجه اهم حاجه، وانه يبقى سبايسي. هنا بقى زودت البصله دي بصلايه كبيره هنا معايا، وهنا حطيت برضو حبه ملح عشان اللحمه الجديده اللي انا حطاها اللي هي مش متبهره على بقيه اللي فاضت من الطرب. شوفوا باقل من نص كيلو هنعمل 3 ترغيفه حواوشي، وعملنا صينيه طرب. هنا بقى واحدتين كزبره صغننين، ورقتين، وقصه ورق لورا، وفلفل اخضر اهو، وده فلفل احمر هريسه اهو. يبقى حطيت فلفل اخضر، قطعت قرن فلفل اخضر، ورشه كزبره قطعتهم ورقتين، وقطعت ورقتين ورق لورا، ورش عليه حبه كزبره ناشفه. وطي صوتك يا فارس. ودي بصلايه كبيره مبشوره اهو. وهقلبها بقى كلها كده مع بعضها زي ما انتوا شايفين كده. مرضتش اقلبها بايدي تاني عشان ايديا ما تتلجش تاني اهو. بقى هدمج بقى البصل مع الفلفل الاحمر مع الفلفل الاخضر مع حتتين كزبره. وعلى فكره انا اول مره احط له ورقتين كزبره خضراء، انا ما بحطلوش، بس كانت مخليه طعمه حلو جدا جدا جدا. وما تنسيش لو عجبك الفيديو تشتركي في القناه وتحطي لايك وتفعلي الجرس وتشيري الفيديو اهو. هحاول بقى ايه ادمج كده كله مع بعض. البصله ما خدش اي حاجه. هفضل بقى كده اقلبها كلها مع بعضها علشان تظبط مع الحواوشي اهو. بس هنا بقى كده خلاص كلها اتقلبت. هجيب العيش بقى، بس يا فارس بس يا بابا، هجيب العيش بقى واحشيه. مشكله بقى هنا العيش عندي زي ما قلت لكم كنت بعمل بالليل وان العيش كان بايت. هو المفروض ان الحواوشي العيش لازما يبقى طازه مش بايت. فهنا بقى فتحته بس العيش عشان بايت اتفتح مني. بس هنظبطه برضو، مش هنخلي حاجه تقف قدامنا يعني. او فتحت الرغيف بقى كده زي ما انتم شايفين. انا بحبه بالعيش البلدي ده قوي، من وجهة نظري بيبقى اطعم من الشامي او من المصري، بيبقى حلو جدا صراحه اهو. هنسمي الله بقى ونحشي الرغيف بتاعنا. وهستغل برضو ان الفرن شغال، وهروح حطاه في الفرن، ومش هياخد ما خدش والله اي وقت مني اهو. بنعمه بقى كده بايدي. هو ده بقى يا جماعه الحواوشي الصح بجد، مفهوش اي حاجه.
اه شوف بقى الرغيف اتفتح ازاي، علشان زي ما قلت لكم العيش ما كانش طازه. هقسم بقى الرغيفه دي، هقطعها نصين كده بالسكينه زي السندوتشات، علشان ما العيش ما يتقطعش مني زي ما اتقطع في الرغيف الاولاني. ماشي يا حبيبي سلامتك. هقسمه بقى كده نصين، شوفوا بقى عشان باين، شوفوا شكله واضح جدا. بس يلا خير، كان طعمه حلو جدا والله. حطي لايك، يلا حطي لايك، حطي لايك وشير الفيديو فضلا وليس امرا. هنفتحها بقى كده، وهكمل وهحشيه برضو باللحمة. المرة الجاية بقى هنعمل الحواوشي مع بعض، بس هنعمله اسكندراني ان شاء الله بإذن الله. انا بحب الحوش الاسكندراني جدا، انا اصلا يعني فكرة العيش في اللحمة انا بحبها جدا. شوفوا برضو اتفتحت ازاي، علشان ما كانش مش طازة. بس يلا خير. برضو ملياناه باللحمة اهو. واحطه بقى في صينية، واحط في الارضيه بتاعت الصينيه ليا. شوفوا عامله ازاي، ليا عليها من فوق، ومش وحطيتها كمان حتى بايدي والله، ما حطيتش بالفرشه يعني. زي ما قلت لكم انا عملته سريع على طول، بس حبيت اصوره معاكم. هنا بقى طلعت الطرب، شايفين شكله تحفه يا جماعه، بألف هنا وشفا الكل اللي كل منه. هنا وحطيت عليه، ولعت الفرن من فوق ومن تحت، وكنت موطيه الشوايه شويه، وسيبته ياخد راحته عشان اللحمه اللي جوه تطيب وتستوي وتبقى كويسه جدا. وادي الحواوشي بتاعنا اللي بالعيش البايت اللي قاعد يتكسر مننا. شوفوا، عشوه سريعه، على طول على طول على طول، وبأقل من نص كيلو لحمه. وعايزه اقول لكم انه فات كمان في الطبق، لان كنت عامله 3 رغيفه بس، يعني كانت ممكن اللحمه الموجوده دي تعملي كمان 6 رغيفه حواوشي. اسيبكم في امان الله، ودمتم سالمين، امين يا رب العالمين، وكل سنه وانتم طيبين، وكلنا بخير يا رب، في امان الله.